احمد يا عربي يا قلبي الخاصة، روح للعجانة تعمل لك قرصة، وإن ما عجنتش شمر واديها بإيديك الحلوة والفاتن فيها. يا أحمد يا عربي يا قلبي الخاصة، روح للعجانة تعمل لك قرصة، شمر واديها بإيديك الحلوة والفاتن فيها. يا أحمد يا عربي يا قلبي الخاصة. البت عقيلي مطلعي انها هجيب واد كمان، وسحتي هتموت من غيري. الله يكون في عونها، ما هي حاجة تنقي. لا وبسلامتها مطهومة، دي بتطبخ 3 قدسات رز بلبن مرة واحدة. عاملة حفلة عشان خاطر الدار الجديدة والمولود الجديد. لا والولية العجوزة قاعدة بتلعب لها ابنها. أنا عارفة يا أختي عاملة لها إيه، زي ما أكون سحرالها. يا أختي إحنا منا. والهبلة التانية سايبة لها بنتها شغالة معاها من الصبح ولا الخدامة. يا اختي بنتك فين يا سعدي؟ أنا عارفة يا أختي، تلاقيها بتلعب بري. لا يا حبيبتي، دي شغالة مع مرات أبوهي، أول مرة أشوف حاجة كده. بدل ما تخدم مع بخلامتها تيجي تشوف اختها اللي بتلعب في الارض دي ووسخت هدومها. سيبيها يا حسنى واني هشيل. الله يشيلها يا خالد. بتعملي إيه يا بنت يا حسنى؟ شوية زيت يا لهوي. بس يا حتة فيني ما حصلش حاجة. يلا وراك الزيت يا عقيل. استني يا حبيبتي ما تخافيش ما تخافيش. يا حبيبتي هاتي رجلك هاتي. لا شوفي دي الزيت ده هيبرد لك رجلك ما تخافيش. لما يجي ابوها اقول له ايه؟ بنتك اتحرقت يا نعمان. يا ما جراليش حاجه يا اما. ما جرالكيش حاجه يا بنت العفاريت. طب وديني ماني سايباكي. تعالي اوعي سيبي. يا لهوي انت بتزوقيني يا بنت الكلب. طب وديني ماني راجعه لما حصل ايه يا عقيلي؟ سلام؟ ما حصلش حاجه يا نعمان. اقعد بس يا اخويا كده واهدي. اهدي ده ايه؟ ده انت كنت هتروحي فيه. انا شايف القالب تحت. الحمد لله يا اخويا اللي حمد دماغي بايدي. وديني ما انا راجع عنها. استنى بس يا نعمان استنى الله يخليك ما تكبرش الحكايه اكتر ما هي كبراني. دي كانت عايزه تموتك يا بنت. الغيره واكله قلبها يا نعمان. معذوره برضه. والحمد لله الحمد لله يا اخويا جت سليمه. انا شفت رجل حسني ما فيهاش حاجه خالص، مش مستاهله كل دي. رجل حسنى مش هي السبب. انت عارف السبب يا ابو احمد. لو ما كانتش رجل حسني كانت هتبقى اي حاجه تانية. سعده يا نعمان كانت عايزه تسقطني. اسمع يا ابو احمد. احنا يا اخويا ملناش قعد في البيت دي. من بكره نجهز دارنا وننقل فيه. والله عندك حق يا ام احمد. إلهي ما يحرمني منك أبدا ويخليك ليا يا ابو احمد. معقول تتباع؟ ده بنيها على ايده طوبة طوبة. دي هي ابنه البكري زي ما كان بيقول لي. التعليم يا ماهر. التعليم هو الوسيله الوحيده للتقدم. عشان كده انا بنيت الجامعه دي. ابني البكر اول مشروعاتي واحب المشروعات لقلبي. ادخل. اهلا.
ازيك يا باشمهندس؟ ازيك مع الوزير؟ مع حالي الوزير ده بقى كان زمان يا مان. لا ازاي بقى؟ منصب سعادتك الحالي يعادل منصب وزير تماما. متشكر قوي قوي. اخبار الوالد ايه؟ الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. انا حاولت ازوره انا وبعض العملاء، لكن الدكاتره في المستشفى مانعين الزياره. لا ده مؤقتا بس، انما الحمد لله بدأ يستجيب للعلاج. الحمد لله. هي كانت وقعه جامده قوي قوي قوي، انما ربنا نجى منها باعجوبه. نحمد الله. ما هو اصل جلطه في المخ دي شيء مش سهل ابدا، انما الحمد لله الدكتور احمد اجتازها وربنا يديله الصحه. شكرا يا دكتور. واخبار الجامعه ايه؟ بابا عايز يطمن. احنا كان عندنا الاجتماع الشهري لمجلس الامناء المفروض من يومين، اجلناه لغايه ما ربنا يتم شفاه. هما الدكاتره في المستشفى ما قالوش امتى يرجع الشغل؟ ما قالوش، لكن اي حاجه تحتاجها حضرتك انا تحت امرك. ها عملوا ايه؟ عملوا ايه في ايه يا حبيبي؟ في الحوسه اللي هم فيها. مفيش جديد. والراجل الكبير مفيش اخبار عنه؟ لا. كلمت امك؟ لا. ليه؟ ليه يا لولو؟ يا حبيبتي انا مش قلت لك تزني على ودانها؟ عوني يا حبيبي، انا ممكن اسالك سؤال؟ خير. انت عايز ترجع المصنع تاني ليه؟ عايز ارجع المصنع ليه؟ ده مكاني، مصنعي. انا اول واحد حطيت عيني عليه وقلت لابويا، وابويا قال لابوكي وتشاركوا. بعد ما اعمل الهلمه دي كلها يطردوني منه كده؟ لا يا حبيبي، هم ما طردكش، هم عرضوا عليك تمن وانت وافقتوا واخدتوا الفلوس، وبعدين انت ما كنتش بتحب المصنع ولا مرتبط بيه. ممكن اعرف بقى دلوقتي انت مسروع عليه ليه؟ مسروع؟ الله يسامحك يا لولو. شوفي يا بنت الناس، انا لما حطيت عيني عليكي اتجوزتك بس عشان اشتغل مع عيلة العربي، ابقى جزء منها. والكلام ده مش اول مرة تسمعيه مني، قلتهولك قبل كده 1000 مرة. غير كده بقى انسي. انسى؟ المسروع قال. عوني عوني. بقولك يا لولو، انا عايزك يا حبيبتي تروحي لامك تقعدي معاها وتزني على ودانها، وما تجيليش يا حبيبتي غير باخبار حلوه. ها؟ سلام. حضرتك تؤمر بحاجة ثانية يا فندم؟ من فضلك قول للاوبريتور لو جالي تليفون على اوضتي يجيبوا لي هنا. حاضر يا فندم. حضرتك مستني التليفون ولا ايه؟ ايوه، من صاحبي الفرنساوي اللي قلت لك عليه. طب ما خدتش الدواء قبل الاكل؟ عندك حق، نسيته فوق. اهو يا سيدي. ياه، ده انت ممرضه عظيمه. اصلي عايزاك تخف بسرعه بقى. انا خلاص بقيت زي الحصان دلوقتي. لا لسه فاضل شويه صغننين. عارف يا بابا؟ عارف ايه؟ انا كنت فاكراك غير كده خالص. غير كده ازاي يعني؟ يعني كنت فاكراك كده كشر وايه؟ وقاسي. ولقيت ايه بقى؟ لا ده انت طلعت حاجه تانية خالص. حاجه تانية ازاي يعني؟ يعني لذيذ كده وروش وتعب. روش؟ والله، وعندك كمان مناطق في حياتك نفسي اعرفها. كله في ميعاده، ما تستعجليش. طب يا بابا انا عايز اسالك سؤال. انت اسئلتك كترت قوي يا ريم. معلش يا بابا السؤال ده وبس. اسالي يا ستي. في ستات في حياتك تاني غير ماما؟ بنت؟ ايه يا بابا، امال يعني هتسيب لي المنطقه دي؟ لازم تجاوب على السؤال. امك ست عظيمه يا ريم، بطله، وقفت جنبي سنين عمري كلها وعمرها ما اشتكت. بس دي برضو مش اجابه سؤال.
باريس يا فندم. شكرا. هننزل دلوقتي. الو. ايوه ريكارد. ايه الاخبار؟ بجد؟ الحمد لله. يا ما انت كريم يا رب، يا ما انت كريم يا رب. ايوه انا معاك يا ريكارد. انا متشكر قوي يا ريكارد، انا مش عارف اشكرك ازاي. ده جميل عمري ما هنساهولك. متشكر يا ريكارد، متشكر. يا سلام يا ما انت كريم يا رب. الحمد ايه لله. يا بابا مش تفرحني معاك؟ جبل وانزاح من على صدري، جبل وانزاح من على صدري. الحمد لله الحمد لله. طب يعني مش ناوي تقول لي ايه سبب الاحتفاليه دي؟ هم واتشال من على قلبي. يا ساتر، ده انا كنت عايش في كابوس. الحمد لله. بس تعرف يا بابا ولا كان باين على حضرتك. رجل الاعمال الناجح يا بنتي لازم يبقى عنده القدره على ان هو يخفي مشاعره، ما يبينش للشخص اللي قدامه مدى حجم مشاكله. لازم يبقى عنده قدره ان هو يبقى اقوى من الازمات، ويبقى اثبت من اي ظروف ممكن تمر بيه. مش مشكله ابدا انه يغلط، المشكله الحقيقيه انه يكرر الغلط. افهم من كده ان حضرتك غلطت؟ مفيش حد يا بنتي ما بيغلطش. التجربه الانسانيه مرتبطه ارتباط وثيق بالغلط. يعني لازم البني ادم يغلط عشان يعرف الصح، بس بالضروره لازم يعرف ازاي يصحح خطأه. ايه ده يا باشا؟ يعني انا ممكن اغلط عادي ما يهمنيش ولا ايه؟ انا مش فاهم حاجه. الكلام بتاع حضرتك كبير وانا مش قد الكلام ده يا دكتور. يعني انت دلوقتي وانت سايق كسرت اشاره، ده يبقى غلط مش كده؟ انا عمري ما كسرت اشاره. انا بقول مثلا انت كسرت اشاره ولسوء حظك خبطت في عربيه بتقطع الطريق، ده كمان يبقى غلط صح؟ هو في ايه يا باشا؟ عمال حضرتك تفاوض في وشي من الصبح. هو انت مش عايز تفهم؟ سالتني لما اغلط ابقى صح ازاي، واديني بفهمك. ايوه يا باشا، بس حضرتك عمال تفاول في وشي وتقول لي اشاره وحوادث وشجره. ما تقولش كده يا باشا، احنا ماشيين على ابره وبلف ومسمار وربك هو الستار. ما على قد فهمك. المهم دلوقتي انك انت عرفت انك ما تكسرش اشاره بعد كده، وانك غلطت لما كسرت الاشاره، وده المقصود، انك تعرف الصح من خلال الخطأ. تصدق بالله يا دكتور انا مش فاهم حاجه من كلام حضرتك ده. انا راجل فاهم على قدي ومبسوط قوي بالبلف اللي عمال يهوي في نافوخي ده. يا عم صابر بطل فرجة على التلفزيون وانت مخك يفتح ودماغك تنور. ايه ده؟ تنور اكتر من كده؟ ده انا مركب فوانيس شبوره. كل عشان دماغك تتخن اكتر ما هي تخنانه. اصحاب العقول في راحه. اهو يا باشا. وهو كمان يا باشا. صباح الفل. مسك الله يفتحها عليك تعبانين. صباح الخير يا رجاله. صباح الفل. ازيك يا ابراهيم؟ ايه الاخبار؟ اخبار يا باشمهندس، العربيات كلها حالتها تعبانه ما تنفعش. الله، المواتير يا اما تفكوها وتعملوا لها عمره من اول وجديد، يا اما تجيبوا عربيات تانية. المهم مشينا اليومين دول عشان الانتاج ما يتعطلش. ادينا قاعد هنا بقالي 3 ايام اكل شارب نايم، ما رحتش ورشتي. اما نشوف اخرتها ايه بقى في العربيات ديت. البركه فيك يا ابو خليل. باشمهندس عيب، انتوا اسمكم في السوق زي الطب. اعمل لك ايه يعني؟ في عربيات ثلاجات لنقل اللبن بدل الدوشه اللي احنا قاعدين فيها ديت. نجيبها ان شاء الله. المؤشر ده معلق على طول؟ ايوه يا ريس. طيب شوف المؤشر اللي في المكنه هناك، يلا بسرعه. صباح الخير يا باشمهندس. صباح الفل يا ماهر. ايه انت بتشتغل بايديك؟ ما عندكش عماله للكلام ده ولا ايه؟ اعمل ايه؟ في مكن كتير بايظ، ما حدش بيفهم فيه غيري، لازم اشتغل بايدي. الله يخرب بيته عوني، كان سايبها خرابه فعلا. طب تعالى عايزك. مش ممكن يا ماهر، المصنع ماشي بالقدره، لازم ايدي على ايديهم في كل حاجه. لا بس انا شايف العمال متجاوبين معاك. الحمد لله، حاسوا بالفرق طبعا، لكن مفيش امكانيات ماهر. عارف احنا لو غيرنا المكن ده كله وجددنا اسهم النقل، مفيش مصنع هيقف قصادنا، هنبلع السوق كله، صدقني. مصدقك،
المهم البضاعه اللي انت سحبتها من السوق دي فين؟ في المخزن. طيب هتيجي لجنه من وزاره التموين والصحه عشان يعينوها ويوزنوها ويشرفوا على اعدامها. تصور يا ماهر، تاجر جالي عشان ياخد البضاعه. اوعى يا عمر، احنا دلوقتي بنبني في اسم مصنع جديد باداره جديده وبمقاييس جوده جديده برضه. انا فرحت قوي انك سحبت البضاعه دي من السوق. ما هو الناس اشتكوا منها. ده كان قرار سليم 100%، وبابا لو كان موجود كان فرح بيه جدا. مفيش جديد؟ لا. ايوه ايوه استاذ صبحي، صباح الخير. خير في ايه؟ كلام ما ينفعش يتقال في التليفون، لازم تيجي حالا. سيب اللي في ايدك وتعالى. طيب انا في مصنع اللبن، مسافه السكه اكون عندك. مع السلامه. ايه خير؟ مش عارف. استاذ صبحي بيقول لي عايزك في حاجه ضروريه بس ما يقدرش يقولها لي في التليفون. حاجه بخصوص بابا؟ ما اعرفش، ما قالش. يا رب ما يكون جرى له حاجه. بلاش نسبق الاحداث. المهم انا كنت عايز احضر معاك عمليه اعدام البضاعه، لكن معلش البركه فيك انت بقى. ها هيجي صحفي ومعاه مصور عشان يصوروا عمليه الاعدام دي. ليه؟ دعايه كويسه للشركه. هيتكتب ان الشركه في ادارتها الجديده بتعدم اي انتاج فيه عيوب، بس ما تخليهمش يصوروا جوه المصنع، يصوروا عمليه الاعدام وبس. صباح الخير يا باشمهندس. روح انت. صباح الخير يا باشمهندس. اهو ده ابو الافكار الصحفي. معلش يا فكري، كان نفسي اقعد معاك لكن جالي مشوار مستعجل. ها باشمهندس عمر اخويا. اهلا اهلا يا باشمهندس. استنى انت بتعمل ايه؟ انت هتصور في المخزن بس. جرايه فكري. جرايه يا ويليام، انت مستعجل على ايه؟ ما تصورش يا ويليام غير لما اقول لك، فاهم؟ يبقى هات لهم شاي يا عمر. ها اشوفك بالليل ابو الافكار. اتفضل اتفضل. خير يا استاذ صبحي، بابا جرى له حاجه؟ خير يا باشمهندس. سيبنا دلوقتي يا استاذ سوريال. صباح الخير يا باشمهندس، ازاي حضرتك دلوقتي؟ سيبنا دلوقتي يا سوريال. طب والورق يا فندم؟ بعدين. حاضر. مبروك، ألف مبروك. ايه بابا ظهر؟ هو ظهر وما ظهرش. مش فاهم، ما تفهمني ايه اللي بيحصل يا استاذ؟ اللي حصل يا استاذ ان دين البورصه اتغطى بالكامل. مش ممكن. لا ممكن، وادي الفاكس اللي جالنا اهو. مش فاهم، اللي غطاه البنك؟ ايوه. ازاي وهو بيطالبنا بسداد ديونه؟ ما هو عشان كده بقول لك بابا ظهر وما ظهرش. فهمني الفزوره دي يا استاذ. ولا فزوره ولا حاجه. انا اول ما جاني الفاكس احترت زيك كده بالظبط. بعد شويه جاني تليفون من البنك بيقول لي بناء على طلب الدكتور احمد تم تغطيه دين البورصه بمبلغ 10 مليون دولار لمده شهر من تاريخ امبارح. يعني ايه؟ يعني بابا طلبهم، اتصل بيهم. ومنين؟ انا مش عارف. انا هتجنن. لا يا ماهر، ولا تتجنن ولا حاجه. انا اكتر واحد في الدنيا دي عارف بابا كويس. بابا عنده يقين ان سعر الفضه هيبدا يعلى تاني وهيعوض كل خسايره. وبعد الازمه اللي حصلت لنا دي وحصل اللي حصل، هو دور على حل مؤقت لمده شهر. يعني ده على ما سعر الفضه يعلى؟ بالظبط. في الحاله دي هو متوقع ان خلال المده دي هتحصل مضاربات وسعر الفضه هيطلع تاني. طب افرض ما حصلش؟ يبقى في الحاله دي ربنا يتولانا برحمته. يعني الخطوره لسه؟ على الاقل بيع الجامعه تاجل، بس ندعي من ربنا ان سعر الفضه يرتفع خلال الشهر. يا رب. يعني كده البنك مش هيطالبنا بسداد ديونه؟ ده لمده شهر، لكن بعد كده لازم نسدد له ولو جزء من القرض بتاعه. كام يعني؟ على الاقل 10 مليون. 10 مليون؟
حرمنا من أنثى ليه؟ هو اللي أخدك مننا ليه؟ على أي حد الصبر جميل، لك قلب هيترد عليه. عارفك راح يجي يوم وتقول آسف على البعد الجارح، ويسامحك قلبي المجروح، ما هو اللي يحب يسامح. عارفك راح يجي يوم وتقول آسف على البعد الجارح، ويسامحك قلبي المجروح، ما هو اللي يحب. رايح فين يا استاذ؟ ممنوع. ممنوع ليه؟ المكان ده مش لاي حد، اشتراكات بس. قلت لك المكان ده ما يدخلوش لاي حد. انا لا بعيد. هو اللي أخدك مننا ليه؟ حرمنا من أنثى ليه؟ هو اللي أخدك مننا ليه؟ سفل اتأخرت يا ملك. يعني شويه مشاوير كده. عملت ايه؟ في ايه؟ في مصر. احنا صورنا وكتبت الموضوع، بس هينزل بعد فترة يعني. بس بقول لك يا ماهر، قول. انا مش عارف يا اخي انتوا ازاي تسيبوا المصنع تبقى حالته بالشكل ده. اوعى تكون صورته. عيب يا مهر، اللي اتفقنا عليه ان احنا نصور البضاعة الفاسدة بس. المصنع ده بقى تعالى شوفه كمان شهر، هخليك تصوره الصمت الصمت. انا هغير كل المكن اللي فيه، هجيب مكن جديد. انا عينت المكن بنفسي، هجيب شويه مكن لجنه. امال الكلام عن ازمة الدكتور احمد وحكاية دخوله المستشفى دي؟ لا دي مجرد ازمه وهتعدي. ايوه يعني ابعادها ايه الازمة دي؟ اسبابها ايه؟ ولا انت هتشتغل عليها محقق صحفي ولا ايه؟ يطلع من اخوك مفيش كلام من ده. لا يا ماهر انا بتكلم بجد. اصل انا بصراحة يعني سمعت كلام كتير قوي في السوق. اي كلمه هتطلع هتبقى انت مصدرها. الراجل زي الفل، جات له ازمه زي ما بتيجي لاي حد في سنه. ايوه، وايه حكايه ان انتوا هتبيعوا الجامعه دي؟ لا ده انت باين عليك ليلتك مش هتعدي. انا ايه ماشي. استنى يا ماهر، انت عارف انا صاحبك، وبعدين انا ما اقدرش اعمل اي حاجه تضرك. رسيني بس عشان اقدر اساعدك. ارسيك على ايه يا ابني؟ مفيش حاجه خالص، كل شيء تمام والحمد لله. على كل حال طالما الكلام اللي بيدور في السوق دوت غلط او صح، دي مش قضيتي، انت تهمني. وبعدين في واحد صاحبي ممكن يساعدك. صاحبك؟ صاحبي قوي وبيثق فيا قوي قوي. ده هيساعدني في ايه؟ هيساعدك يا ماهر. يا ماهر انتوا اسمكوا زي الطبل في السوق ولازم يفضل كده. فكري هات من الاخر، مش احنا اصحاب ومتعودين على الصراحه مع بعض. قولوا ايه الفوله؟ صاحبي ده ممكن يمدك باي مبلغ تحتاجه، من مليون ل10 مليون. من مليون ل10 دولار. ليه؟ بيثق فيه، بيثق في المؤسسات بتاعتهم. مقابل ايه يعني؟ ولا حاجه، الراجل عايز يعمل معاك شركه، شغل يعني. ايه رايك؟ تحب تتكلم معاه ولا ندهولك هنا تتكلموا مع بعض؟ هو هنا؟ هناك اهو. مين ده؟ ده واحد اسمه ابراهيم زيدان، بس ربنا كرمه على الاخر ومعاه فلوس من غير حساب. ده تاجر مخدرات؟ ايه يا ماهر الكلام ده؟ انا اعرف تاجر مخدرات برضه؟ امال ايه، تاجر سلاح؟ يا عم احنا مالنا، اتفاهم معاه، الراجل هيديك الفلوس تشغلها له في اي حاجه، وبعدين الراجل بيثق فيك يا اخي. وهو يعرفني منين؟ هو انت قليل يا ابو العربي؟ ده انت اسمك في السوق كبير قوي. كل دماغي يالا. طب اسمع، انا هقوم اندهله تتعرفوا على بعض. اقعد. طب انت رايح فين؟ هروح. طب دور الموضوع في دماغك وقول لي.
فكر. ماهر، مساء الخير. مساء النور. انت ايه اللي رجعك بدري كده؟ ايه؟ تحب اقوم امشي؟ لا طبعا انا ما اقصدش، بس انت ما بترجعش في الوقت ده من زمان قوي. هو ايه؟ ما لقيتش اصحابك ولا ايه؟ ايوه. انت ايه اللي في ايدك ده؟ بحضر للمسرحيه، انت نسيت؟ هاملت؟ مش ممكن كميه المراجع المكتوبه حوالين هاملت كتيره قوي. تصور انهم بيقولوا ان في 12 شخصيه جوه شخصيته. لا بس انا توصلت لمعالجه جديده خالص غير كل المعالجات اللي قبل كده. ميوزيكال. تخيل معايا كده لو هاملت ده مغناه، لو اوبرالي مثلا. انت مش معايا خالص. مالك يا ماهر؟ مفيش. احمد فين؟ نام من بدري. مالك بجد؟ في اخبار عن بابا؟ مفيش، بس الاستاذ صبحي طمنا عليه. والله؟ طب الحمد لله كويس. امال مالك متضايق ليه؟ مخنوق شويه. سلامتك يا حبيبي. في ايه يا بابا؟ محتاج 10 مليون جنيه اسددهم للبنك، مفيش تحت ايدي اي حاجه منهم. طب ما احنا عندنا الفلوس اللي باسم احمد في البنك. الوديعه؟ ايوه. بس دي مش هتكفي. محلوله. كلم مامتك واخواتك يفكوا ودايعهم ويدوها لك. صح، برافو عليك يا لينا، والله فكره. انا هكلم ماما في التليفون تجمع اخواتي، وانت اول ما تصحي تسبقيني على هناك، بس اوعي تجيبي سيره بالموضوع ده لغايه اما اوصل. اوكي. صباح الخير. صباح النور. خير يا ماهر؟ خير ان شاء الله. في خبر عن بابا؟ لا. امال اعمل الاجتماع ده عشان ايه؟ وحشتوني. ايه؟ انتوا مش عايزين تشوفوا بعض ولا ايه؟ اجتماعنا الاسبوعي بعد بكره، يعني ما لحقناش نوحش بعض. اكيد ماهر عنده حاجه عاوز يقول لنا عليها. ايوه فعلا كده يا عبير. انا عايز اقول لكم على حاجه مهمه جدا. خير يا ماهر؟ لازم نسدد للبنك 10 مليون جنيه وخلال ايام، والا هيحجزوا علينا. وانت مفيش قدامك اي سكه؟ انا مفيش قدامي غير سكه واحده بس. ترجعوا عوني مكانه المصنع تاني وتاخدوا الفلوس من باباه عمو برعي، صح يا ماهر؟ لا يا رانيا، قلت لك قبل كده ده قرار انا ما اقدرش اخده ولا حد يقدر غير بابا. شفت يا ماما؟
مش بقول لكم كلكم ضدي؟ محدش حاسس بيا. يا رانيا احنا مجتمعين دلوقتي عشان نحل مشكله، بطلي الانانيه بتاعتك دي. ما تبقيش ضعيفه كده، كفايه ضعيفه قدام جوزك. طبعا يا سبع الجرومبا، كفايه انت تبقى قوي مع مراتك، هنبقى كلنا اقوياء. انا ماشيه كده من غير ما تسمعي ماهر كان عايز يقول لنا ايه؟ انا مش عايزه اسمع حاجه ولا عايزه اشوف حاجه. لما تبقوا توافقوا ترجعوني لمكانه في المصنع تاني ابقوا بلغوني. يلا. فكرت يا ماهر هنسدد ال10 مليون جنيه ازاي؟ الحقيقه هي فكره جات لي كده، بس مش عارف هتوافقوا عليها ولا لا. ما تقول يا ماهر بقى وكفايه توتر. كل واحد فينا بابا حاطط له وديعه في البنك باسمه، مظبوط؟ انا اتعهد بشكل شخصي ان ارد لكل واحد فيكم فلوسه. منين بقى ان شاء الله؟ ممتلكات العيله مش قليله يا ضحى، وبعدين ده ظرف طارئ لازم نواجهه كلنا. انا موافق. محدش هيتردد يا ماهر، ولو كانت رانيا هنا كانت هتوافق هي كمان. سيبوا رانيا في حالها، الله يكون في عونها مع عوني وابوه. ضحى يا ضحى، انت فين يا حبيبتي؟ ايه ده؟ مش عوايدك، دخلت السرير بدري كده ليه؟ ايه يا حبيبي، مش هتعشيني ولا ايه؟ الجميل ده ببوزه ليه؟ في ايه يا ضحى حبيبتي؟ رانيا لقيت حاجه تاني؟ انت عارف وما تعملش نفسك مش عارف. في ايه بس؟ اسأل نفسك، القرار اللي خدته الصبح ده لوحدك ينفع؟ يا حبيبتي انا بحافظ على اسرتنا. لا يا عمر، انت ما بتحافظش عليها. انت ما عندكش مانع تضحي بيا انا وابنك لاهون سبب. لا يا ضحى، انت ما عندكيش حق. اللي فكر فيه ماهر واللي انا وافقت عليه عشان نحافظ على الاسره الكبيره لغايه لما بابا يرجع. الله اعلم اذا كان هيرجع ولا لا. ان شاء الله هيرجع، وكل حاجه هترجع وتبقى زي الاول واحسن. تقوم توافق على فك الوديعه اللي باسم الولد ده؟ الضمان الوحيد ليه، الحاجه الوحيده اللي نملكها. وبعدين مش كان المفروض تاخد رايي؟ هو احنا مش شركاء ولا ايه؟ احنا طبعا شركاء في كل حاجه، بس تفتكري كان ممكن اتاخر عن المشاركه في حاجه زي كده؟ ايوه طبعا، على الاقل تدي لنفسك وليا فرصه للتفكير. قدام اي حاجه لحمايه الاسره مفيش تفكير يا ضحى. انا كده يا ضحى، وهفضل طول عمري كده. انا ابن العربي، وهفضل طول عمري ابن العربي. ماليش وجود بره التكوين ده. انا مش متضايقه انك تبقى مخلص لعيلتك الكبيره، لكن احنا يا عمر عيلتك الصغيره، انا وانت وابنك. يا حبيبتي انت خايفه من ايه؟ وليه الخوف ده كله؟ خايفه من المستقبل، خايفه ان نطلع انا وانت بالمولد بلا حمص. مولد ايه وحمص ايه؟ يا حبيبتي ما تخافيش، ما تشيليش اي هم، احنا كويسين وزي الفل، وهيبقى احسن واحسن، بس عايزك تثقي فيا. انت عارف انا بثق فيك قد ايه وبحبك قد ايه. عشان كده لازم تصدقيني. مصدقاك، بس خايفه. من ايه؟ خايفه لا اصحى في يوم ما الاقيكش جنبي. هروح فين يعني؟ مش عارفه، كل راجل بيجيله وقت بيسيب مراته ويمشي. عشان ما بيحبوش بعض. مش دايما، ساعات بيبقوا بيحبوا بعض او بيقولوا كده. انا عارف يا ضحى، تجربه باباكي مع مامتك كانت صعبه قوي، لكن اللي عايزك تثقي فيه قوي ان انا مش كده، وعمري ما هكون كده. بجد يا عمر؟ بجد يا ضحى. يعني تحطي في بطنك بطيخه صيفي قد كده اهو، زي ما بيقولوا. انا بحبك قوي يا عمر، وما اقدرش استغنى عنك. وانا كمان يا حبيبتي، ماليش غيرك في الدنيا.
علشان ما انساش. وريني كده لا يا بابا معلش بليز، دي حاجات خاصة. عشان تحمدي ربنا ان انا جبت لكم كمبيوتر في المدرسه. ايه ده؟ هو حضرتك اللي دخلته لنا ولا ماهر؟ ماهر مين يا بنت؟ انا صاحب الفكره. والله انا سمعت ان ماهر هو اللي دخله لنا المدرسة. ماهر لفت نظري بس انا اللي خدت قرار. على فكره قلت لهم يجيبوا لنا الفطار هنا. طب والجيم؟ خليه بعد الظهر بقى، ما تجيش حنبليه كده. طب هنشتغل؟ انا جاهز. وانا كمان يا سيدي جاهزة. اتفضل سعادتك. احنا كنا وقفنا فين؟ لغاية يا سيدي لغاية لما نينا عقيلة اتبطحت وقررت انها تنقل البيت الجديد. فضلت بقى تحكي لي كتير قوي على الحكايه دي. ابتدت بعمليه التحضير لانتقالنا من بيت العيله للبيت الجديد. ورغم ان امي كان جرحها لسه ما خفش، لكن شاركت في العمليه دي، ومعاهم حسنى اختي الكبيره اللي ابتدت ترتبط بينا من اياميها وما سابتناش بعد كده.